محمد شياع السوداني، عمي لا تلوم العالم من تطلع مظاهرات. هسه جاي يفتشون بالمنازل وهاي بيوت الفقرة، واحنا على وجه عيد وحج بيت الله الحرام، وجاي تفلشونها وماكو واحد يطلع وحكي وقال يابا هاي عالم بيوت فقرة لا حد يفلش، لازم نعطيهم البديل. زين ولا راتب يشتغل بالعتيق وتجي تفلش بيته ليش؟ زين هذا الرئيس او الحاكم ما يطش الشعب، شنو الفائدة بعد؟ شنو الفائدة يعني صاير رئيس وزراء؟ انا لحد الان ماكو تصريح والبيوت جاي تتفلش. انت تعال من سكنة العمارة شلون تسكن بالبصرة؟ البصرة مو احنا على نظام البعثيه بعدنا. انت ببغداد، انت من اهالي العمارة او الناصريه او الكوت، ايش جايبك لبغداد؟ ارجع من ما جيت. هاي وين ايش حكي؟ هاي سؤال صدام حسين من اجوا الكوت البغداد سماهم الوافدين. ماكو هيك حكي حبيبي، راجعوا الموضوع رحمه لوالديك.